يمر بخاطري علم كريم أمين بفاقنا البطل الفهيم. يمر بخاطري علم كريم أمين بفاقنا البطل الفهيم. أبوك مولانا شريف وجدك خيرنا أنت الحنيف. نشأت على المكارم والهداية وعون الله كان لك البقايا. تنبأت المنازل والسبيل وظل الصالمين لك الدليل. يقول الشيخ مولانا سليم حنيف نعمة الرب الحميم. وسرت خليفة المفتي تقي نعم هو شيخ إسلام جليل. وفاق مدارس العربي باهت جهودك شاهدات قد أداءت لتحت سفاهة الأعداء كنتم وضد الجور في الأقدام فزتم. قدمت اليوم من خير المدارس بملطان أضاء بك المجالس. علوت بجامع النور العظيم نزلت اليوم في شأن جسيم. نزورك في مراكز علم دين ونصرة علم قرآن مبين. بها يرضى بنون مع البنات وقد بلغوا هنا أعلى الصفات. وتلك معاهد الشيخ النجيب أبي فياضنا عبد الحميد. ونورها لنا العلام صفدا وأيضا عبد قيوم مؤخر. وفياض مدير اليوم فيها وزاهدنا رئيس القوم فيها. بأنبار الهدى قد جئت أهلا نحييكم هنا أهلا وسهلا. أضيفي مرحبا من فضل ناد هديكم كل حين للسداد. وصلى الله دوما في سلام على المولى محمد الإمام. بأنبار الهدى